صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا قرة أعين لبعضنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها ومن السعادة أكملها، وازرع بين ذا المودة والرحمة، وبارك لنا وعلينا، واجمع بيننا في خير، واجعلني له كما يحب، واجعلني له كما يحب، واجعله لي كما أحب يا الله يا الله. اللهم اجعلنا قرة أعين لبعضنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها ومن السعادة أكملها، وازرع بين ذا المودة والرحمة، وبارك لنا وعلينا، واجمع بيننا في خير، واجعلني له كما يحب، واجعلني له كما يحب، واجعله لي كما أحب يا الله يا الله. اللهم اجعلنا قرة أعين لبعضنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها ومن السعادة أكملها، وازرع بين ذا المودة والرحمة، وبارك لنا وعلينا، واجمع بيننا في خير، واجعلني له كما يحب، واجعلني له كما يحب، واجعله لي كما أحب يا الله يا الله. اللهم اجعلنا قرة أعين لبعضنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها ومن السعادة أكملها، وازرع بين ذا المودة والرحمة، وبارك لنا وعلينا، واجمع بيننا في خير، واجعلني له كما يحب، واجعلني له كما يحب، واجعله لي كما أحب يا الله يا الله. اللهم اجعلنا قرة أعين
لبعضنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها ومن السعادة أكملها، وازرع بين ذا المودة والرحمة، وبارك لنا وعلينا، واجمع بيننا في خير، واجعلني له كما يحب، واجعلني له كما يحب، واجعله لي كما أحب يا الله يا الله. اللهم اجعلنا قرة أعين لبعضنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها ومن السعادة أكملها، وازرع بين ذا المودة والرحمة، وبارك لنا وعلينا، واجمع بيننا في خير، واجعلني له كما يحب، واجعلني له كما يحب، واجعله لي كما أحب يا الله يا الله. اللهم اجعلنا قرة أعين لبعضنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها ومن السعادة أكملها، وازرع بين ذا المودة والرحمة، وبارك لنا وعلينا، واجمع بيننا في خير، واجعلني له كما يحب، واجعلني له كما يحب، واجعله لي كما أحب يا الله يا الله. اللهم اجعلنا قرة أعين لبعضنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها ومن السعادة أكملها، وازرع بين ذا المودة والرحمة، وبارك لنا وعلينا، واجمع بيننا في خير، واجعلني له كما يحب، واجعلني له كما يحب، واجعله لي كما أحب يا الله يا